احنا الجزائريات اللي تربينا على القناعة وتربينا انه للراجل حرمه وللاخ حرمه، ولما نهدر كلمة نوزنها مليون مرة، ولا اني نطيح نيف بابا للارض ولا نيف خويا للارض، لانه اللي ربانا راجل واللي كبرنا راجل واللي قرانا راجل واللي اليوم راهو جايبنا ورافع راسه بينا انما هو الراجل. صعب بل من المستحيل بمكان ان تجي واحدة بغض النظر عن من تكون، بغض النظر عن ما تملك، بغض النظر عن هويتها، عن جنسيتها، عن مكانتها، تمثل المرأة الجزائرية. تمثل المرأة الجزائرية. المرأة الجزائرية لليوم راهي طبيبة في المستشفيات، المرأة الجزائرية راهي محامية، المرأة الجزائرية راهي قاضية، راهي شرطية، راهي دركية، المرأة الجزائرية راهي فلاحة، صباح تنوض على 6 تخرج الفلاحة تاعها، المرأة الجزائرية راح تخرج ترعى بالبقر، تخرج ترعى بالنعاج وتوكل أولادهم لقمة حلالية. ما كاش ما أسهل من الحرام. مجاهدة ومثابرة. مجاهدة ومثابرة، وما كانش نعاود نقولها لك، ما كاش ما أسهل من الحرام. الحرام ساهل، أسهل أبواب الحرام. تشطح في التيك توك جابت مليار، بصح ماشي بنات الرجالة كاع يديروها. ماشي اللي متربيه مع راجل وماكله عرق راجل حلالي تخرج دير الشيء اللي موجود في مواقع التواصل الاجتماعي. مش يما انا اللي تتفرج في وحده تسب في الاخرى بالمعايرات بكل كلام ما اتى الله به من سلطان. مش انا الام اللي يخلي بنتي تروح تتبع مؤثرة اجتماعية ترقص بالشيشه وفي في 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 مكان والملايين المتابعات. معليش ملايين المتابعات هذوك ممكن اللي يتشبهوا لها او اللي راهم يتسناو، بصح ماهيش بنتي هذيك وماهيش يما وماهيش اختي ولا ممكن تكون واحدة من هذوك. انا ما نوجه لهمش رسالة، لانه اهل مكة ادرى بشعابها، كل واحد فينا يعرف قدره الحقيقي. انا ما نسمي الاسماء ولا نعرف واحد فيهم.